السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم متابعينا الأعزاء. مرحبا بكم في هذا البث المباشر الذي تبثه جريدة الصحافة الإلكترونية على صفحة عذراوي لايف، وأيضا على قناة اليوتيوب التابعة للجريدة. إذن حلقة اليوم الأحد 15 من شهر يناير لسنة 2023 سيكون معي لمناقشة مواضيع هذه الحلقة من الولايات المتحدة الأمريكية الإعلامي السيد حسن أبو عقيل، ومن المغرب سيكون معنا الفاعل الجمعوي السيد محمد متزكي. إذن لحظات ونعود إليكم. إذن مرحبا بالجميع. سي حسن أبو عقيل، أهلا ومرحبا بك، وعودة ميمونة للنقاش ولبرنامج جريدة الصحافة الإلكترونية، ومعذرة على الخطأ التقني اللي كان وقع نهاية السنة الماضية أو بداية هذه السنة. إذن سي حسن، أهلا ومرحبا بك في هذا البرنامج. يسعدنا كثيرا أن نلتقي معكم في هذه السنة كأول حلقة من الحلقات عذراوي لايف، كذلك عبر الصحافة الإلكترونية. شكرا على الاستضافة سي عبد الرحمن العذراوي، ومرحبا بضيفك العزيز والغالي المناضل محمد متزكي وبضيوفك الكرام. شكرا سي محمد متزكي، أهلا ومرحبا بك. مساء النور، تحياتي الأخ عبد الرحمن العذراوي، والحمد لله على سلامة الأخ حسن. صراحة اللي كنشتاقوا ليه ديما وكيشتاقوا ليه المغاربة من صوت مغاربة من أمريكا اللي المتواجد يعني اللي كيسهر على كاع مشاكل الجالية ومشاكل الوطن، وهذا صراحة نفتخر به دوما. الله يبارك فيك. شكرا سي متزكي. إذن حلقة اليوم سنناقش فيها مجموعة من المواضيع. اولا سي بالكيران كانت عنده خرجه خلال هذا الاسبوع، ومن ضمن ما جاء في تصريحات ديالو انه يطالب بانتخابات سابقه لاوانها من اجل اعاده الثقه، يقول سي بن كيران، بين الحكومه والشعب. ايضا سي القجع اللي كان فتح واحد التحقيق فيما يتعلق بالخروقات المتعلقه بتوزيع تذاكر الدخول الى الملاعب في قطر، وسي وهبي اللي ننتظر منه انه يعطينا نتائج تحقيق داخلي على الاقل ديال الوزاره ديالو فيما يتعلق بالاتهامات التي يوجهها العديد من المشاركين في مباراه المحاماه. ايضا كان هناك حكم اللي صدر، وهذه سابقه في المغرب، في حق المالك ديال شركه باب دارنا، واللي خدا 15 سنه ديال السجن نظير ما اقترفت يداه من خروقات اللي وصلت ان عدد من المغاربه وخصوصا المغاربه المقيمين في الخارج اللي ضاعت لهم الملايير والملايير. ايضا هناك لجنه اللي هي لجنه امنيه اللي كتوجه الى مدينه اكادير. غادي نتطرقوا ايضا لهذا الموضوع، مدينه اكادير التي تعج بالمشاكل القضائيه والمشاكل السياسيه ومشاكل من كل الجهات. اذا سي حسن ابو عقيل، الكلمه لكم. سي كيران ماشي هو الموضوع ديالنا، يعني سي كيران ماشي رئيس حكومه وما عنده حتى شي حاجه اللي يقدر يقدمها ولا ياخرها في الوقت الراهن وفي الوضع السياسي ديالو، ولكن هذه الفكره هذه ديال المطالبه باقامه انتخابات سابقه لاوانها من اجل اعاده الثقه بين المواطن والحكومه. شنو تعليقكم على هذه الخرجه؟ الصراحه سي عبد الرحمن ان مثل هذه الخرجات الإعلامية أو مثل هذه الصيحات التي تأتي من قبل سياسيين سابقين فاشلين، تأتي من قبل رئيس حكومة فاشل، أنه اليوم أنه يتحدث عن انتخابات جديدة.
أولا لا يمكننا القيام بانتخابات جديدة في ظرف لا زالت القوانين لم تتغير ولم نغير القاسم الانتخابي الجديد الذي يعني يكون حجرا عثرا ضد صوت المواطن، وكذلك ضد إرادة المواطن في اختياره من يوكله على تدبير الشأن العام، كما هو حصل مع الحكومة السابقة ومع الثلاث أحزاب التي اليوم هي مكون لهذه الحكومة الفاشلة. النقطة الثانية، نحن لا نأخذ من القرارات أو نأخذ تعليمات من وزراء فاشلين. كشعب لنا رؤية، ونحن على أرض الواقع نطمح في فتح تحقيق وحول هذه الحكومة، وفتح تحقيقات حول الخرجات الإعلامية، وكذلك الخرجات اللي كيدير وزير العدل اللي هو المتسبب الأول الآن بدرجة الأولى والذي يأكل الشوك بفمه، يظهر كثيرا أكثر من أي وزير آخر وأكثر من وزير الحكومة، فهو البارشوك اليوم الذي يحمي الباقيين. لهذا يتحمل المسؤولية ديالو، ويتحمل المسؤولية في زلات لسانه وخرجاته العفوية وخرجاته التي تؤكد بأن السيد ليس برجل سياسة وليس برجل مسؤول وليس برجل دولة. اليوم هو يعني إلى نتحدث عن حصيلة هذا الرجل أو وزير العدل الحالي، فمنذ مشواره. سي حسن، نبقاو في المسألة ديال الانتخابات. واش انت هذه الفكرة؟ لا، أنا لست مع من يملي علينا أننا نكون في الانتخابات أو لا. الانتخابات نحن كشعب نحن الذي نقررها. اليوم الكرة بيد جلالة الملك، ننتظر جلالة الملك في إطار التعديل الحكومي القادم على مستوى سواء إقالة بعض الوزراء أو أن يعني إقالتهم أو يعود إلى المرحلة الثانية في التعديل، والتي تتطلب كتابات الدولة الذين ننتظرهم منذ تعيين هذه الحكومة الجديدة. يعني مازال عندنا انتظار ديال 5 ديال الوزراء اللي خصهم يدخلوا ويعبوا المناصب ديالهم في هذه الحكومة. يعني هذا التعديل الحكومي هو منتظر. زائد نحن، هل هناك سيكون تعديلات من خلال الوزراء اللي كاينين الذين تسببوا في مشاكل أو لا؟ أما الانتخابات هل هي سننتظر انتخابات جديدة؟ فالأحزاب كلها مسقية بمغرف وحدة. شكرا. نعم، إذا ناخذوا الرأي ديال السي محمد المتزكي. السي بن كيران تيقول انتخابات سابقة لأوانها أو انتخابات مبكرة. السي حسن أبو عقيل تينتظر أو تيقول بأننا بحاجة الآن إلى تعديل حكومي وليس إلى انتخابات. السي متزكي. أولا أنا هذه الخرجة ديال السي بن كيران غير موفقة. لماذا؟ لأنه هناك بحال غادي تبادل الأدوار. ما يمكنش لك هذه الأحزاب السياسية هي السند ديال الفساد، يعني وديال طموح المغاربة اللي حيدوا الطموح ديالهم عبر هذه الأحزاب. اليوم تجارب دولية ما يمكنش لك تبادل الأدوار. هي تنتظر الفرصة حتى تقحم خطأ آخر باش تاخذ بلاصتو. وما هي الانجازات اللي قمتوا بها؟ يعني سبب المشاكل ديما هما. ولهذا فانا مع واحد الحكومه تكنوقراطيه باسم صاحب الجلاله حتى يسري صحيح المشهد السياسي. المشهد السياسي في المغرب مشهد لئيم، يعني يتخبط في الانتهازيه، يتخبط في الفساد. يعني ما عندناش واحد المشهد سياسي كالدول الديمقراطيه. وعليه انا باش ما غيرتي غادي تغير بغوبولوت لا ميم شوز. دونك انا كنعتقد بان اليوم المغرب في حاجه الى واحد ضمير حي ديال واحد الحكومه تكنوقراطيه، يعني اللي تسير الامور ريتما تصحيح من طرف صاحب الجلاله، تصحيح المشهد السياسي الذي اصبح يستضيف يعني انتهازيين وما نوصلوش كاع المفهوم ديال العصابات، يعني اللي ولاو كيدخلوا على طريقه الاحزاب. النبل السياسي ما بقاش في المغرب.
نعم. يعني النبل السياسي ما كاينش ريحته في المغرب كجميع الدول، كعندكم في كندا او امريكا. او الناس هنا داخلين لغايه في نفس يعقوب، هما المصالح ديالهم، هذا الشيء خصنا نساليو معاه، وما يمكنش تسالي معاه بنفس يعني هما نفس يديروا بحال جامع الفنا، يجبد لك قنيه، هذا يجبد لك حمامه، هذا وانت ديما بالك الدماغ ما كتمشي حتى بلاصه. دونك هذا الفولكلور اصبح يعني الياس. واليوم احسن تتويج هو ما قام به المنتخب المغربي. هذا المنتخب المغربي نظف العقول المغربيه والقنوات من التفاهه ومن المتطفلين. حتى المغاربه ولاو اليوم واحد فاقوا من وكيطالبوا بكل ما هو يعني في المستوى. نعم. في متزكي السي بن كيران تيقول الانتخابات سي حسن انتظارات ديال التعديل الحكومي، انت كتقول بانه ما عندنا ما نديروا كاع بهذه الوزاره اللي عندنا الان، نحن بحاجه الى حكومه تكنوقراط. واش هذه الامور هذه كامله سي حسن كتصب في اتجاه واحد، هو ان هناك مشكل ديال فقدان الثقه ما بين السياسي والمواطن؟ طبيعه الحال فقدان الثقه هي بالدرجه الاولى كنديروها اون فاكتور في كل المشاغل، يعني كل المصالح، كل تدبير الشأن العام في جميع الوزارات. ولو ان الوزارات اللي كتبان الان هما 5 تقريبا هما اللي كيبانوا، وعلى اللي كيبانوا يعني في الواجهه، ماشي في تدبير الشأن العام اللي هو ناجح، بل عير هما اللي كيخرجوا دائما كنلقاوهم من ضمنهم بيتاس اللي هو ناطق باسم هذا. ولكن الحمد لله ان كتبان يعني الضعف ديالو حتى في هذا اتخاذ يعني الدور ديالو كناطق رسمي كيبان ضعيف جدا. وخاصه انتم كتشوفوا المره الاخيره كيف تعامل مع صحفي في كان كيعطي واحد السؤال ويعني وتعامل معاه بواحد القسوه وبواحد العجرفه وبواحد القمع، تقريبا غادي نقولوا قمع. يعني هذه وزراء يعني ديال السخافه بكل صراحه. ما عندناش معهم واحد الثقه الكامله في انهم سيقومون بواجبهم. الاحزاب السياسيه التي فرخت لنا هذا النوع الجديد من الوزراء بدون حمره الخجل، ما عندهمش حمره الخجل. يعني بحال دوك اللي كيتسموا وليدات ديال الحكاك، ما بقاوش داك ما فيهم لا عطف لا حنان لا والو. تجردوا من ديك الانسانيه ديك البزوله ديال الحليب اللي كتعطي فيها الحنان، وديك الرضاعه الزوينه اللي كانت في عصر الذهبي. اليوم كنعيشوا مع هذا العصر هذا اللي هو كله قسوه، و يعني بحال كلشي مشرمل. هذا يعني لا في اللسان ديالهم، يعني كيتعاملوا معنا بتشرمل. وحنا كنشوفوا الشباب اللي كيشرمل بصح بالسيوف، هذو كيشرملونا بالالسنه ديالهم وبالاستقواء والتحكم. كيف ستكون هذه الثقه مع هذا النوع من هاد الوزراء الذين يتحدثون اكثر ما يعملون، وهم بالعكس كيقولوا نحن نعمل اكثر ما نتحدث، وهم ماذا قاموا؟ يعني ما هي الحصيله الى جينا نشوفوا الحصيله ديالهم في هذه السنه هذه اللي دازت ديال 22 منذ التعيين ديالهم الى يومنا هذا؟ كل كلام، كل وعود زائفه، كل ما كاين والو. حتى التقارير اللي كيتعطى في المجلس الوزاري كيعطيو جلاله الملك نصر الله، كيعطيو تقارير بان كذا وكذا، ولكن الى جاء على ارض الواقع ما كاين والو، من غير المشاريع اللي هي يتبناها جلاله الملك، وكتكون مشاريع اللي هي اوراش قويه جدا وعندها قيمتها، بعكس ما تقوم به هذه الوزارات، يعني المجموعه اللي قلنا. وكذلك المكون الحكومي اللي هو 3 احزاب بما فيهم حزب الاستقلال والبام اللي فيه هذا السيد هذا اللي ما عرفناه واش وزير ولا تو جلاد. وكذلك الاحرار اللي رئيس الحكومه غائب، ورئيس حكومه يختلط له ما بين المسؤوليتين كرئيس حكومه وكامين عام حزب سياسي، اللي هو خصو يكون رئيس حكومه لجميع المغاربه وليس للبام وليس للاحرار. كذلك ان هذه الثقه هذه ملي كيفقدها الشعب كيصبح على صفيح ساخن. اليوم انك تشوف الشعب
بفقدانه لهذه الحكومه يطالب بالتعديل ويطالب جلاله الملك، لان في خطب جلاله الملك يقول انني استقبل الشكايات ديال المواطنين ما دامت هذه الاداره لا تشتغل ولا تخدم يعني المواطن. اذا اليوم ولا عنصر مهم جدا، وهو ان الشعب دائما يتجه الى جلاله الملك مباشره، لان ما بغاش هذاك الوسيط الذي فقدت فيه الثقه. نعم السي متزكي، قلت بانه كاين هناك واحد العلاقه اللي تخلقات ما بين المواطن المغربي والمنتخب الوطني، وبحال اللي هذا الشيء الزوين اللي يعني كان كيجمع المواطن مع افراد المنتخب ومع الطاقم ومع المدرب، نفتقدوه بحال شي انغريديون، بحال شي بزار ولا شي حاجه كنديروها في الوجبه ناقصه ما كايناش مع السياسي. وهذه المساله هذه اذا سمحتي سي متزكي، هذه المساله غتجرنا المناقشه النقطه الثانيه المتعلقه بالبحث اللي قال القجع بانه غيقوم به فيما يتعلق بالمساله ديال بيع التذاكر. وايضا السي وهبي اللي لحد الساعه باقي ما عطاناش يعني اجوبه اللي هي شافيه. واش ما كتشوفش بان هذه الابحاث اللي كتفتح وما عمرها ما كتغلق، ما عمرها ما كتخرج، ما عمر التقارير ديالها ما كتخرج، واش ماشي هذا نوع من انواع هاد لي زانغريديون اللي تكلمت عليهم اللي كيفقدوا المصداقيه وذاك العلاقه الجميله اللي المفروض انها تكون كتجمع ما بين المواطن والسياسي؟ نعم، اولا فيما يخص وزير العدل، يعني غريب جدا جدا هذا الوزير اللي تسلط يعني على هذه الوزاره، واللي هي وزاره سياديه. ماشي شي وزاره اللي وزير العدل خصو يكون ولا كيتكلم بسميه البرلمان على قوانين جزريه. ثانيا على انتحل الصفه ديال النيابه العامه، ولهذا ولا كيقول لك انا اللي هو نورمالمون ما عندوش الحق يتكلم في فتح تحقيق. هناك استقلاليه السلطه القضائيه، وهذه اراده ملكيه اللي وهبها للشعب وناضلنا عليها، ولا السلطه القضائيه مستقله بذاتها. يعني وزير العدل قبل كان هو رئيس النيابه العامه، فالسؤال المطروح تصور معايا كون كان هذا هو رئيس النيابه العامه اللي كيعمل متابعات، وراه دار واحد الحيط على المغرب وجمع كاع المغاربه دخلهم. يعني راه هذا الشيء راه كيطرح واحد الاسئله، وكيطرح الرؤيه ديال صاحب الجلاله اللي حيد لهم ودار استقلاليه السلطه القضائيه. اليوم كنشوفوه كينتحل الصفه بالمتابعات. غنفتح ماشي انت، راه كاين وكيل عام للمملكه وهي سلطه مستقله، كاين رئيس ديال مجلس اعلى السلطه القضائيه، يعني كيترام هذيك على اختصاصات اللي هو ماشي من شأنه. ولهذا فاليوم المغاربه ما يضحكش لهم على الذكاء ديالو، كلشي ولا كيشوف فيه ولا بحال شي فولكلور يعني، وما خلى معاه من جبد المشاكل مع القضاة مع المحاماه مع يعني منين تحط تما هو واحد يعني ملي كتشوف هذا الشعب المغربي الشعب رزين. كاينه هناك انا كنقول بان الشعب المغربي صراحه تيشوف فيهم كمتطفلين. انا هذه اللي كنلاحظ في المغرب، وكيبقاو فيه هاد الوزراء بحال يعني كيعطف عليهم، مابقاش كاع تيكرههم، لقاهم تالمون با بان الخرجات ديالو كيفون لا بين فريمون. باش واحد يقول لك انا ولدي عنده 2 اجازات وهو عنده 24 عام، كيفاش خدا 2 اجازات؟ شحال كندرسوا الاجازه؟ شحال من عام خاصه باش تاخذها؟ وعليه فملي كتجي تشوف كتدخل في المضمون تلقى واحد العبث. والخطير في الامر ان عنده مسؤوليه سياديه، مسؤوليه حزبيه، مسؤوليه. يعني حنا خصنا اليوم هذه اللي الثقه اللي تفقدات. الشعب المغربي راه قدم استقالته، هو اللي قدم استقالته من الحكم. انا كنقولها منهم، انا ما بقيتش تنطق. يعني الابحاث، اي بحث بعد مشينا لقطر ويحسب العمل كوميم ديال القجع اللي فريمون كيجاد، ولكن المغاربه كينتظروا منه فين هو هذا البحث ديال بيع التذاكر الادله والحجج. علاش هذوك الناس مازال باقيين معاه؟ يعني خاص ملي نكون انا نضيف ما خصنيش نتسلح بالعبث، والا فاني راه مشاركه ولا تغطيه. ولهذا
هذا هو الاشكال اللي كاين عندنا في المغرب. نعم سي حسن، واش نعم، غير واحد على غير تعقيب؟ هو التعقيب الا سمحتي لي سي عبد الرحمن، هو تعقيب على الاخ ديالنا سي محمد متزكي. بالنسبه لهذا وزير العدل، الا جينا نشرحوه او نحطوه نوضعوه تحت المجهر، يعني هو متناقض، هو زمن احدب عنده قعيه، وكذلك الخلاف ديال اللسان ديالو بين الصباح والمساء مشكل كبير جدا، لا يستقر على رأي، حمال أوجه، نقيض، كل المعطيات اللي هي ميؤوس منها حاضرة داخل هذا الشخص هذا. أنت وزير العدل، هو ما بقاش، يعني وزير العدل هو كاين واحد المرض نفسي ماشي ما غاديش نعطيوه ليه، هو المرض النفسي، انا كنهضر عليه عموميا. المرض النفسي اللي كاين الان داخل وزاره العدل هو ان السي وهبي ما رضاش بوزاره العدل بدون تلك الصلاحيات الاولى. الصلاحيات الاولى كانت فيها تحت قضاة، تحت نيابه عامه، كاين واحد الاشراف كبير جدا. ولكن عندما امتص دستور 2011 هذه الصلاحيات، وخاصه اليوم بعد تاسيس المجلس الاعلى للسلطه القضائيه والنيابه العامه وكلهم مستقلين على هذه الوزاره، واصبح مجلس الاعلى للسلطه القضائيه يترأسه جلاله الملك، ووزاره العدل لا يترأسها جلاله الملك. اليوم هذه الصلاحيات كان هو يعتبر نفسه الرجل الثاني بعد الملك، لان ملي كتكون الرئاسه ديال العدل حاجه كبيره. اليوم العدل يختص في وضعيه البنايات الجديده للمحاكم، دليل اجراءات المساطير، تفعيل بعض المراكز القضائيه المحدثه، تحديث ورقمنه عمل المحاكم، الاشراف على المباريات كالمباراه بحال القضيه ديال المحاماه والمباراه ديال الملحقين القضائيين، الاشراف او الوصايه على كتاب الضبط والعدول، يعني المهن كذا اللي معاه. يعني هذه المسائل لا تعطيه صلاحيه ليكون وزير العدل، لان العدل مرتبط بالقضاء، بالمحاكم، بالانصاف، الى اخره. ولكن وزيرنا العدل الحالي الان هو مكلف بالبنايات، ومكلف بالمكاتب ديال الساده القضاة، مكلف بميزانيه خاصه بتجهيز، مكلف الى اخره، وجزء بسيط جدا في كيف ما كنقولوا تقديم مشاريع قوانين ديال تسيير المساطير الجنائيه، او اش كتسمى هاد المسائل ديال التعديلات اللي كتكون مشاريع قوانين او مشاريع تنظيميه كيقدمها للبرلمان وخصو يكون عليها التصويت. هذه المسائل لا تعطيه بان يتحدث اليوم على النيابه العامه وعلى القضاة، وانه يتدخل في شؤونهم ويريد ان يتحكم، بغى يرجع ديك الصلاحيات، وكأن المغاربه لا يفقهون. نحن مرجع هو الدستور وكذلك القوانين. ف يعني احنا نتخوف من القانون الجديد اللي غادي يتحط، هو القانون الجنائي اللي ننتظر الخروج ديالو من عند السي الوزير ويتعرض على البرلمان. ولكن هذا القانون اصلا لم تعطاه يعني ديك كيف ما كنقولوا الشرف ديالو بان يكون مع المقاربه التشاركيه. ما حضر ليه لا قضاة، ما حضر ليه المحامون، يعني الناس داروا مسوده وداروها بيناتهم وغادي يخرجوا لنا قانون جنائي. لا يمكن. هذا عار كيف ما كيقولوا الناس وكيف ما كيقولوا المواطنين ان القانون الجنائي. وتيتحدث لينا بان ملي كتجي تقول ليه شنو اللي درتي، كيقول لك غادي رحنا وجدنا في القانون الجديد ان غادي يكون الناس اللي هما مشدودين تحت الحراسه النظريه غنبداو نعطيهم ياكلوا. واش تعطيتي لي ياكلوا 3 المليون؟ بقى لك غير واحد القله قليله في السجون. راه 3 المليون جائع، 3 المليون جائع يعني اعترافا من المندوبيه الساميه ديال التخطيط. راه حشومه هادشي اللي كنديروا فيه، وكنبداو نجيبوا بحال كنكذبوا على المواطنين. المواطن راه ولا واعي، راك تتحدث مع اكاديميين، كتحدث مع جامعيين، كتحدث مع ناس ديال الوعي، واخا ما قاريش كاع واعي وكيفهمها طايره، واعي وكيفهمها طايره. ما تبقاوش تقلوا من الناس وما تبقاوش تحقروهم. السيد وزير العدل، المشكل اللي درتي لراسك في هذه القضيه ديال المحامون راها مهزله تاريخيه، مهزله تمس الشعب المغربي كامل، لان تمس واحد الجانب ديال حقوق الانسان. ولماذا اقول حقوق الانسان؟ لان المحامون كلهم حقوقيون،
خاص تفهم هذه النقطه. وانت ان كنت محامي ولا تفقه هذه اللغه ديال الحقوق هذا مشكل ديالك خاص، لا يهمنا. نحن نرى الى وزير عدل خاصو يكون يشرف هذا البلد، يشرف تدبير الشأن العام في هذا الجانب الذي ينتظره الكثير والكثير. وأنك يعني درتي واحد المشكل كذلك. وهنا كنوجه النداء ديالي إلى رئيس المجلس الأعلى للسلطة القضائية وكذلك إلى مؤسسة النيابة العامة، أن هذه الأفعال التي يقوم بها السيد وزير العدل تمس بكم. لماذا تمس بكم؟ تمس بهذه المؤسسات الكبرى، لأن هناك ميثاق أو ميثاق ديال الشراكة بينكم ثلاثة، درتوا واحد الميثاق الثلاثي، وهذا كيمس باستقلالية السلطات. ما خصوش يكون ميثاق بين وزارة العدل وبين النيابة العامة وبين المجلس الأعلى للسلطة القضائية. لا، ما خصوش يكون. هاد الناس كل واحد كيخدم في الجانب ديالو. اما هذا الميثاق اللي دار، ولو انكم يعني كاين واحد المخرج اللي كتقولوا لان الالزاميه حنايا كنتعاقدوا معاهم في اطار كذا وكذا وكذا، هذا لا يهم انك دير ميثاق. وعندنا ميثاق ديال العداله كبير قبل من هذا الميثاق. ميثاق العداله راه سنين وسنين عنده، خاصو غير من يكرسوه ومن ينفذوه ومن يطبقوه. واليوم نحن نعيش الاستقلاليه ديال مؤسسه النيابه العامه، ونحن نعيش يعني تاسيس كبير ديال، وهذه قوه كبيره من طرف جلاله الملك من اللي اعطاه هاد المجلس الاعلى للسلطه القضائيه، اعطاه واحد الاهتمام كبير بان تكون للقضاه استقلاليه تامه عن وزاره العدل، وكذلك القضاء الجالي الواقف ان تكون عنده استقلاليه، وهذه مؤسسه خاصه. يعني وزاره العدل ما خصهاش تبقى تتكلم باسم هذا شديناه، هذا اعتقلناه، هذا درناه. انت كدير هذا الشيء وكتدخل من القضيه ديال الميثاق اللي درتي معاهم بثلاثه. راه هذا هو الغلط، هذا غلط لا يمكن ان نقوم به مع السي بن كيرا، مع السي وهبي. حاجه اخرى ان هاد الامتحانات اللي نط على الزوبعه، راه قبل منها درتي زوبعه مع المحامون. الناس كانت خارجه برا، الناس المحامون ما بقاوش كيدخلوا المحاكم، وهذا رجع حتى هو التاثير ديالو على المواطن او المرافق للمحاكم. الناس اللي عندها دعاوي تما ما كاينش عندها المحامي. يعني فين هي المحاكمه العادله؟ بدون محامي راه ليست هناك محاكمه عادله. بدون محكمه، بدون بنايه، بدون بزاف ديال الحوايج كاينه، راه ما كايناش محاكمه عادله. اذا انت تدعو الى زعزعه هاد التصحيح وهاد الحركيه اللي قايمه في وزاره العدل. الناس هذا اذا من الاحسن ومن الافضل ان تصبح وزاره العدل هي مديريه للتجهيز القضائي، ولا اعطيها شي سميه اخرى يعني تحتاجها بدون يعني وزير العدل. هذه الكلمه كبيره جدا، وانت ما عندكش قضاة، ما تحتكش نيابه عامه، ما تحتكش ملفات ديال القضاء، ما عندكش مجموعه ديال المسؤوليات. إذن خلي القضاء للمجلس الأعلى للقضاء، وخلي القضاء للنيابة العامة التي تتكلف بكل هذا. والحمد لله هذوك الجوج راه قادين بشغل القضاء. وزارة العدل تكلف بالبنايات اللي عندها، واما انك كل مره تخرج وانك مسيتي بالجمعيات المجتمع المدني وبديتي عليهم من الان بن كيران بقى بشعار ديال عفا الله وعما سلف، انت جيتي اليوم دير لنا القضيه ديال شديتي القانون الجنائي وخليتيه بالاطراء الغير المشروع، خليتيه في الرفوف ديالكم وما بغيتوش تخرجوه بالحله الجديده، ما وظفتيش المقاربه التشاركيه. معنيتها ننتظر هناك قانون مخيف وكيخوف هذه البلاد من القمع، وكيخوفنا من الحنين الى الماضي ديال اللي كانت فيه المحاكمات جاهزه. نحن لا نريد هذه الامور، وكذلك حتى اللي كتسميوهم العقوبات البديله راه ما كتصلحش في هذا الوقت الراهن. علاش؟ لاننا نريد ان نرى مسؤولين داخل السجون، ماشي انكم ديروا المسائل تعطيهم هو ضارب ملاير غادي يخلص فلوس وما غيدخلش الحبس، ما غاديش يذوقها كما ذاقوها المواطنين الاخرين. يعني الحبس السي حسن لا سمحتي غيبقى يدخل ليه غير الانسان الفقير اللي ما عندوش باش يخلص. اذا ولكن ما بغيناش. نعم، اما الاخر غادي يجلس في دارو مع وليداتو دايرين ليه البراسلي في رجلو ولا في يديه ولا شي لعيبه، وهذا هو الاطار، ويخلص. هذه المسائل يعني شوف حنا عارفين ماذا يجري ويدور. نعم. خصنا جلاله الملك انه يتدخل في هذه المساله بالذات، وخاصه مع وزاره العدل لانها تمس
البلاد وتمس إمارة أمير المؤمنين، تمس رئيس الدولة، تمس مجموعة ديال المؤسسات اللي هي قائمة بذاتها. وأنا هنا أناشد كذلك الإدارة العامة للأمن الوطني أو وزير الداخلية بأن يعني يفصلوا ما بين هذه الوزارة، لأنها لم تعد وزارة العدل، يفصلوا بيناتهم، لأن وزارة الداخلية ما شاء الله تقوم بواجبها، وخاصة في إطار الإدارة العامة للأمن الوطني وفي مجموعة ديال التراب الوطني إلى آخره، يعني قائمة بواجبها. ولكن أنها ملي كنشوفوا بحال هذه الشائبات وهذه الشبهات وهذه المسائل كلها تمس بهذه المؤسسات التي تشتغل، ومنها مؤسسة جلالة الملك أو المؤسسة الملكية. نعم، إذا شكرا سي حسن. سي متزكي، تكلم سي حسن قبل قليل على المسألة ديال وضع القانون ديال الإثراء الغير المبرر اللي كنا كنتسناو انه يخرج قانون في هذا الشان هذا، وتم محاسبه السياسيين اللي بين عشيه وضحاها حتى كيصبحوا عنده الملايير الممليره. ايضا السي بن كيران قال بانه واحد القانون داز في المجلس ديال المستشارين، يعني الشركات ديال المحروقات كتعطي واحد النسبه قليله من الضرائب اللي كتخلصها بمجرد ما كديكلاري لو شيفر دافير اللي دارت، كانت 0.25%، ردوها 0.15 او 0.10. يعني واش ما كتشوفش بان الممارسه السياسيه اليوم صبحت هي مجرد واحد الذراع واقي من المحاسبه ومن المساءله ومن المتابعه؟ يعني السياسي ولا كيدخل للممارسه السياسيه باش يحمي المصالح الماديه ويحمي نفسه من الدخول للسجن. انا غنعطيك واحد التفاصيل بخصوص قانون الماليه. نعم. هي كتدعي بانها دوله حكومه اجتماعيه. نعم. انا كنعتقد بانها اكبر حكومه انتهازيه بجوج ديال التفاصيل. صحيح. غنعطيك القطنيات في قانون الماليه دابا في لي زامبورطاسيون لي دوا دوان، العدس واللوبيا والحمار، القطنيات 66% كتوصل 40 بلس 20 بلس تي 66، وحيت ياكلوهم غير الطبقه المتوسطه المهم الشعب. الا كنت فقير جدا وشريتي واحد الطائره خاصه، انا بيون بريفي، حيت خصك تكون فقير وخص الحكومه الاجتماعيه تعاونك، كتخلص 2.5%. 2.5%. ولهذا فهذه حكومه كتضحك على ذكاء المغاربه، كتخلق الفوارق الاجتماعيه بقوانين، يعني باش العدس واللوبيا وتطلع التكلفه ديالها غير في 66% قبل ما توصل، وكنعرفوا شكون تيستهلكها، يعني الطبقات المتوسطه وهذا. ولهذا فملي تقولوا حكومه اجتماعيه خصكم تحشموا على عرضكم صراحه. ملي كدير هذا ودير الاغتناء الغير مشروع، علاش يحطوه لك؟ باش يحطوا لك راهو محطوط في الكتاب. لا باغيين هما يديروا واحد القانون ضد اللي يتكلم ولا اللي هذا في مواقع التواصل، علما ان مواقع التواصل ماشي ديالهم، وهناك عقود بين الزبون وبين وكاله الاتصال، ولا شي واحد سب ولا خرج شعار او لا دار، كاين قانون يعني ديال التشهير. اما انت باغي تزيد قوانين باش تخلع المغاربه ما كيخافوا من تحت. المغاربه راه عارفين شكون وصابرين، والسند ديالهم هو صاحب الجلاله. اما ملي كنشوفوا التفاصيل هادشي راه مرعب اللي كيطرا. والنهار الاول قلنا بان ما يمكنش تجسد في رئيس حكومه، ولو ماشي ضد رئيس حكومه، ماشي الشخصنه ديالو احنا لا، ولكن انت عندك البوفوار، عندك السلطه، وعندك المونوبول. راه ثلاثه الحوايج، راه ما يمكنش هادو، ما يمكنش لك تكون في الحياد. وهذا الشيء كنشوفوه ملي كتاخذ لا شريتي طائره خاصه كتخلص 2.5%. شكون في المغرب تيشري ان جيت بريفي؟ الفقراء ياك؟ راه حماق. ملي كتستورد الاكل اليومي اللي كيحتاجوه الناس اللي كتخدم النهار كله ولا الشهر وما عندهمش وهذا في هذا البلد، درتي لهم 66%. لهذا هذا الشيء كيضر في القلب غير هاد التفاصيل، وبلا ما ندخلوا في شي حوايج اخرى باسكو فريمون ما كنبغيوش نمرضوا الناس معنا. نعم. نكمل ما قاله سي محمد متزكي.
هو قضيه ديال رئيس الحكومه، وهذه النقطه بغينا نثيروها كجدل وكنقاش كذلك. لماذا صمت؟ لماذا يصمت رئيس الحكومه، وخاصه في هذه المصيبه العظمى؟ ماشي كيف ما قال وزير العدل هذه المساله بسيطه جدا، وقال انها ازمه ضعيفه، يعني قليله، يعني اعتبرها ولا شيء، وهي مهزله كبرى تناقلتها وسائل الاعلام الدوليه، وانت كتجي كتكلم لينا على وسائل التواصل الاجتماعي. وقفات لك هنا شوك، هنا بارك واحد 20 ما نجيش انا واحد 70 واحد اللي كيتكلم على وسائل التواصل الاجتماعي. اش ما وسائل التواصل الاجتماعي راه البديل ديال القطب العمومي كامل عندكم بقنواته وتلفزاته. انتم تحتكرون. دابا انت كوزير دزتي في الدوزام ودزتي في لاير تي ام، هذا القطب العمومي سمحوا لك باش تدوز، وعلاش ما يدوزونيش انا؟ علاش انا كهذا؟ وعلاش ما يدوزوش الطلبه اللي هما وسيئه لهم في هذا الامتحان، وانهم متضررين في هذا الامتحان، وكانهم على الاقل اين الرأي الآخر؟ وهذا من الفصول ومن المواد التي هي على عاتق هذه القناة أو القطب العمومي كامل. الرأي الآخر هي هذا مفروضة أنك جبتي وزير العدل وما تجيبش الطلبة المرصبين أو اللي يرسموا، كيف ما بغينا ناخذوهم يا مرصبين على حساب لسانهم أو راصبين لأنهم ما طلعهمش الكمبيوتر اللي ما عندوش المشاعر اللي قلت يا السي الوزير. هذه مسألة. حنايا وجدنا وسائل التواصل الاجتماعي هي البديل، وكذلك هذا الشيء راه ما درتوش لينا نتوما، ونعولنا عليكم راه ما والله لا ما شفتوش هنا. حنايا هذاك القطب العمومي اصلا كان حجر عطره ديال الناس اللي هما فنانين، وكانوا يتحدثون عن السياسه بوجه كبير جدا وخطير، كانوا يفضحون المؤامره، كذلك كانت باب مسدود امام المناضلين الحقيقيين. وكان لماذا؟ اللهم وسيله ديال التواصل الاجتماعي سواء الفيسبوك ولا الوسائل الاخرى هي التي رحمتنا، يعني واطلقت لساننا للريح، نتكلم كيفما نشاء ونتحدث بكل حريه واحترام، لاننا لا نسب ولا نشهر، نحن ننتقد وما عجبكمش الحال. اما كون ولينا كنسبوا ما كون جبدتوا الجباد انتم ضربتوا به، كون جبدتوا لنا كلاشيكوف وكون كتضربوا فيها البشر. يعني من العار ان نتحدث عن حريه الراي والتعبير وانتم تحاولون تقزيم هذه وسائل التواصل، ماشي ديالكم، ماشي ما خلصتوا عليها تريال. احنا مع مايك الحمد لله في الفيسبوك حللنا بالمجان يعني، ومازال كيخلص الناس اللي كدير شي محاولات ديال الاعلانات كيخلصوهم. انتم ما بغيتوا على الاقل هذيك السي وزير العدل ما عندكش حق باش تدخل في الضرائب عندها مديريه خاصه، عندها وزاره الماليه، مالك انت مع وزاره العدل قوم بالواجب ديالك. شوف هذه المحكمه اللي مبنيه في جبل بالبرارك، سير شوف كيفاش دير ليها، وسير شوف شنو تخدم بالميزانيات اللي عندك وفق القانون اللي عندك وفق الصلاحيات اللي عندك. ما كاين حتى شي واحد غادي يهضر عليك. شوف الوزراء السابقون ديال العدل، ابداه من سي اوجار وسي اللي كان قبل منك الان، وسير كلهم الوزراء يحترمون انفسهم، وكان وزير العدل عنده واحد الهيبه. انت دخلتي راسك في واحد الشبوقات اللي ما كنتيش تدخل ليها نهائيا السي وهبي، ما كنتيش لها تدخل. ثانيا ان ما اليوم اصبح يقال عنك الكثير، انت اللي بلصتي الهضره، وانت اللي خربقتي الهضره، حتى الناس ولات كتجبد التناقضات ديالك والمتناقضات ديالك ولات كتجبدها. وانك ملي كنتي في المعارضه، يعني من المعارضه الى اليوم والله تحشومه تكون في منصب وزير العدل. يعني من العار تقول لنا انا ما نخدمش مع هذاك. انت عايرتي اخنوش وحطيتي من القيمه ديالو، وان حزب الاصاله والمعاصره لا يمكن ان يكون تحت امره اي رئيس حكومه او امين عام حزب سياسي اخر. اليوم انت معاه من خدام،
وليتي خليتي جلاله الملك وكتقول انا نرضي وزير رئيس الحكومه. شكون اللي عنده الرتب الاولى، جلاله الملك او سي اخنوش؟ انت وليتي كتعطي كتقول الرضا ديالك انك في وزاره العدل ترضي رئيس الحكومه، ثم عاد جديها وجدي جلاله الملك. نعم سي حسن، الا سمحتي واحد التعقيب في هذه النقطه هذه. انا تنشوف بان الموقف اللي كيتواجد فيه الان السي وهبي هو نفسه اللي كان فيه بن كيران اللحظه اللي قال الصحفي الجامعي الله يرحمه، قال بان يعني في الوقت اللي كان حزب العداله والتنميه في الاوج ديالو، في اوج العطاء ديالو، وقال عليه بانه حزب العداله والتنميه غينتهي بحال شي كلينيكس. انا تنظن بان السي وهبي في ديك اللحظه اللي قال لهم بان هذا ما نخدمش معاه وهذا ما نرضاش به، وفين هي 17 مليار واش انا نجلس معاه وما نحكموش عليها، في هذيك اللحظه قيل عنه انه غيولي حتى هو بحال كلينيكس. واش ما كتشوفوش بانه اليوم هذا الدور اللي كيقوم به اليوم واش ما هوش مجرد مسرحيه لامتصاص الغضب اللي كان نازل على اخنوش؟ لان اخنوش كانت وصلات ديك الحمله ديال اخنوش ارحل لواحد المستوى عالي جدا، وصبحات كبريات المؤسسات الاعلاميه العالميه كتكلم عليها، وكان ضغط رهيب نزل على اخنوش وعلى حزب الاحرار. وفجاه خرج لنا، انا تنشوف بان الخرجات ديال السي وهبي كلها خرجات بهلوانيه. واش كيفكر فيها من قبل ولا داك الشيء غير كيخرج عفوي؟ المهم انه كيقوم بامور بهلوانيه كتجبد الترتره وكتجبد القيل والقال وكثره الكلام وكثره اللغط، وكانه امتص ذاك الغضب اللي كان موجه نحو عزيز اخنوش. وهو الان خدام كلاه عباد الله، مره يمشي للمحاميين، مره يمشي للكونكور، يمشي لهنا يضرب في القضاء، غادي نمشي نوقف فلان، غندير عليه واحد الموندا داغي انترناسيونال وغادي نجيبو. يعني بزاف ديال الكلام اللي غير ترتره هي اللي كتجي من موراها، ما كاينش شي حوايج اللي هي فعليه فعلا كتدار، غير مجرد هضره، غير داويين بيناتنا. ولكن نجح في انه امتص الغضب اللي كان موجه نحو اخنوش ونحو امور اللي هي مهمه وفي غايه الاهميه، والغضب اللي هو كان مشروع غضب ديال المجتمع. وربما هذا هو دوره كاع في هذا الشيء، هذا هو دوره، هو امتصاص هذاك الغضب اللي كان على اخنوش، على داك الشيء قلت لك قبيله ستان بارشوك غادي يتحمل كاع الضربات، يتحمل ذلك الضربات، ولكن عندها مردوديه وعندها نفقه ديالها وعندها اطار اخر. نتمنى في هذا الاطار هذا لان الناس بكل صراحه على صفيح ساخن، والناس محترمه راسها. راك شفتوا اليوم ما كاينينش الناس ما خرجوش احتراما، لان ما كاينش واحد كانوا باغيين يديروا مسيره احتجاجيه، ماشي وقفه، كانوا باغيين يديروا مسيره احتجاجيه ولكن ما توفقوش باش ياخذوا التصريح. لهذا الناس ما خرجتش اليوم، خرجوا القليل اللي خرجات، ولكن في انتظار رخصه معينه للمسيره. اما الوقفات الاحتجاجيه فهي لا تستدعي الرخص، لا تستدعيها. ربما كاين غير الاعلان بان وقفه ستكون في مكان معين فقط. لهذا نأمل ان شاء الله الرحمن الرحيم ونطلب من جلاله الملك التدخل. فهذا راه شعبك الوفي، شعبك اللي صبر وصبر وكابر والى اخره، يعني مرت عليه الكثير من المشاكل والقضايا، سواء كانت على مستوى الاسعار اللي هي ارتفعت او على مستوى الحاله الاجتماعيه والوضعيه الاجتماعيه ديال الفقر اللي مر منها وكثير من الامور. وقبل الجائحه هذا الشيء اللي كنقولوا ليه راه سنين من الصبر، يعني سنين من الصبر، ثم الصبر الكبير كذلك في اطار الجائحه، والناس اللي مشاو لهم الخدمات ديالهم واللي الى اخره. نطلب منك جلاله الملك، هذه ادارتكم وانتم يعني المشرفون وانتم المسير لها والمدبر لها ولامرها، فلا تنسى ان شعبكم الوفي يناجيكم ويطلب منكم ان تتدخلوا في هذه المواقف لعتقه من هذه الايدي اللئيمه التي تحاول دائما بطش المواطن في كل لحظه وعند كل مسؤوليه. شكرا سي حسن. اذا سي متزكي باش نختموا هذا الموضوع، يعني انت كنتي جبتي لنا واحد المثال دائما كنستعملوه ديال اي فو با سويفغ لي لابان، السياسيين كيطلقوا لنا لي لابان، ولكن
الميكروفون مطلق. سي حسن انت كتسمعني؟ كنسمعك. وي سي متزكي كتسمعني؟ ما كيسمعناش. متزكي كتسمعني؟ لا، حيدو دابا. اذا خرج وعاود ندخل. خرج ودخل. حيدو انت باش هو يدخل، راه ما سمعكش. راني كنقلب على باش ما نديرش نفس الخطا ديال ذاك المره. ادير كيك هم. تسمعني سي محمد؟ لا. اذا نتمنى على الله نرجع. اذا السؤال غنوجهه لك انت سي حسن. تفضل. سي بن كيران ملي كانوا كيوجدوا الدستور الجديد كان هناك حديث على انه لن يتم ادراج الصفه الاسلاميه للدوله، وغادي تولي السي بن كيران كان قال في الوقت اللي كان كيتم تهيئ الدستور الجديد في 2011 كان لهم الا مشيتوا حتى حيدتوا الطابع الاسلامي للدوله غادي نخرج لكم 10 المليون ديال المتظاهرين للشارع. نعم. هادشي في 2011. في هذه الحوارات اللي او هذا اللقاء الاخير اللي دار قبل ايام، نعم، قال المغاربه راهم كيصبروا، ولكن راه اذا نفذ صبرهم راه الا مشاو تتقعدوا راه ما كاينش اللي يحبسهم. وطبيعه الحال هذه النقطه الاخيره واش يعني نفس الخطاب؟ واش غير الطريقه اللي مبدله ما هي نفس الرساله كيوجد؟ واش غادي نقول لك، هو الاول كان اسلوب تهديدي. نعم، الاول كان اسلوب تهديدي. كان تهديدي. ما كتشوفش بانه تهديد. لا، الاول الكلمه الاولى كانت تهديديه لان كانت الفتره فيها 20 فبراير، وكان مازال ذاك الحراك كان صعيب، وكانوا هما كحزب ذو مرجعيه اسلاميه بغى يبين بان هاد المسلمين راه هما مع حزب العداله والتنميه الاسلامي. ولكن في اليوم الكلمه ديال اليوم هو كيقول لك يعني انه هو اللي يقدر كان نقولوا كحكم يقدر يعطي الصفاره ديال هذه العمليه ديال سميتو. اذا مفهوم السؤال. اذا السي متزكي كتسمعني؟ نعم. اذا نعاود السؤال اللي كنت بغيت نطرح عليك. السي بن كيران قال في الخطاب الاخير ديالو، خطاب الحزبي، قال بان المغاربه كيصبروا، ولكن راه الا مشاو حتى نفذ الصبر ديالهم وناضوا راه ما كاينش اللي غيحبسهم. هذا الشيء قالوا قبل يوم او يومين. في 2011 كان قال راه الا مشيتوا حتى حيدتوا الصفه ديال الاسلام عن الدوله من الدستور الجديد غنخرج لكم 10 المليون ديال المغاربه للشارع. واش كتشوف بان كاين هناك اوجه تشابه ما بين الخطابين غير الطريقه والاسلوب اللي تبدل، ام ان سي بن كيران غير داوي هذه المره هذه؟ لا، هناك دابا ملي كنشوفوا منين هذا تبادل الادوار. يعني المشكل ان المغاربه في الاصل العمل السياسي اصبح هو المشكل في المغرب. يعني الفاعل السياسي اصبح هو سبب الازمات ديال المواطن في المسيره اليوميه والحياه ديالو. يعني هذا هو الاشكال اللي مطروح. ما بقاتش دابا تجي تسنى نتايا لوكازيون باش الاخر يغلط وتجي انت غوبولوط باش تدخل عاوتاني. هذا بان ليا فريمون راه غنمشيو للحضيض. هذا هو هذا الوجود، هذا الوجود وهذه الثقافه ديال الترامي على المناصب وعلى انتهاز الفرص بدون وجه حق غير واسم الشعب. راه ما بقاتش عندنا. خص كل واحد يرجع لبلاصتو. راه الشعب المغربي صابر، ولكن راه صابر كيبقى يشوف فيكم نتوما هاد العبات اللي كديروا فيه. نعم. راه الفريق غير تعطاتو الحريه اللي تعطاتو ودخلوا ولاد البلاد، راه منحمه دوليه اللي هزت افق العالمي. اليوم راه عندنا في العمل الاقتصادي، في العمل البحث العلمي، في العمل السياسي، عندنا الناس هكاك كتشوف هذه المزاله. ولهذا فالحكامات تقتضي تنظيف هذا المشهد السياسي باطر واعاده تاهيل ديالو. واحد دو بول كيفاش انت غادي تحط واحد 30 حزب؟ كيفاش غتحط هذا وغير المستوى ديالو اللي ما عنده ما يدار ولا داخل في الاحزاب وكيخرج ليك يعني ما بقاتش عندنا هذيك. خاص اعاده النظر. يعني خصنا une transition sur le plan de restructuration politique. هذا هو المشكل اللي عندنا،
لان كما بغينا اي ديمقراطيه تعتمد على الاحزاب، والاحزاب هما الذين يدعمون باطور. واطور شنو هو الاطار؟ خصو يكون اولا مستعد للمحاسبه. احنا كنشوفوا فيه يترامى على المغاربه، هذا فوق منه. ثانيا هذا الشيء اللي قام به السويبي راه خطير جدا، والنيابه العامه مطالبه بتحمل المسؤوليه ديالها التاريخيه باش ترد الاعتبار اولا ثقه الشعب في القضاء، لان هذا الامتحان هذا وحدها النيابه العامه والسلطه القضائيه اللي خصها تحسن فيه. واش خصو يتعاد؟ واش مزور؟ كيفاش شي اسماء ما كانوش وخداو ودازوا ما دوزوش على حساب التصريحات؟ يعني هذا راه شان النيابه العامه الاخ. نعم، النيابه العامه سي متزكي وكانها عندها واحد لو بلافون. ما عرفتش واش يعني العرف المغربي يفرض عليها انها ما تديباسيهاش. اليوم كنسمعوا بايدن هذا الصباح هذا كنسمع في الاخبار، بايدن هو رئيس الحكومه الحالي الان ممارس، ومشاو ليه للدار ديالو وجبدوا وثائق سريه ما خاصهاش تكون عنده. نعم، وثائق سريه يعني غير مخابرات كتبات واحد الوثيقه صيفطتها ليه ملي كان فيس بريزيدون. دونك ملي سالات المهام ديالو داك الوثائق خاصها تبقى ملك ديال الدوله، ما تبقاش معاه. دابا مجموعه ديال الوريقات لقاوهم عنده غادي يبقاو عليه بسين وجيم. داكشي اللي داروا مع سي عبد الرحمن السند واحد القضيه برضو السند ديال اي دوله غير كلمه، السند ديال اي دوله هو الالتزام بالقانون. دابا تصور معايا في امريكا بالاثنيات ديالها اشنو جمعهم حاجه وحده، خط احمر هو احترام القانون. صحيح. طيح في المقله كتقلى، حيت لا تلقوا من هذاك المفترق تولي عندهم حرب اهليه. راه ماشي كنلعبوا. الدول كل الدول اللي واصله اليوم السند ديالها هو الاحترام والتطبيق السليم للقانون في اي وجه كان. الدستور ديالهم محترم. فلهذا هو حنا ملي كتجي وكمواطن وكتبقى تشوف واحد يتطاول على المغاربه وعلى القانون وعلى القضاء وماشي الصفه ديالو اللي كتسمح ليه وعلى الدستور، فللعبة حدود. انا كنقول لك متزكي حسن باش كاين واحد القضيه سي عبد الرحمن نتمناها، لان قال لك القانون الجنائي الجديد كانت بلغاتني واحد منه واحد المسوده، قال لك سيدي كاين واحد الماده اللي هي اضافيه جديده، يعني ستصبح تتناول المسطره الجنائيه محاكمه الوزراء ومستشار جلاله الملك والوكيل العام ديال المجلس ديال محكمه النقد وجميع من يعني اي واحد كيسلك شي حاجه في المال العام، الا وهناك هذا الفصل هذا نتمنى الى خرج هذا الفصل هذا، هذه الماده هذه الى خرجت في القانون الجنائي راه شيء جميل، يعني انها ما كرهناش يخرج، لان غادي تولي واحد شويه ديال المحاكمات اللي الناس ما عرفتهاش منذ ولادتها الى يومنا هذا، يعني حتى شاب الراس وباقي ما عرفناش هذه المحاكمات متى تكون. هذا اللي كاين السي عبد الرحمن. شكرا. يعني ندوزو اللي باقي لنا جوج ديال النقاط اخرى. الملف ديال باب دارنا كنا تناولناه في حلقات اكثر من مره في هذه اللقاءات، وكان هناك العديد من المتضررين اللي لجؤوا لجريده الصحافه الالكترونيه في البدايه ديالها. كنا يلاه قلنا بسم الله، وجاو طلبوا منا اننا ننشروا خرجات ديالهم، تصريحات ديالهم، ومن بعد ما نشرنا هاد المواد اللي كانوا رسلوا لنا كان هناك واحد النوع من التذمر ديال الناس ان هاد الفلوس يعني مشات في مره، وان المشرفين على المشروع ديال باب دارنا ما عمرهم ما غيتحاكموا، ما حتى شي حاجه ما غتدار. يعني كانوا الناس وكانهم فقط يمنون النفس بدوك الوقفات الاحتجاجيه ديالهم. دابا اليوم كنسمعوا بان صاحب المشروع ديال باب دارنا تحكم عليه ب 15 سنه ديال الحزب، يعني كاين حتى الرمزيه ديال الرقم ديال 15 سنه، يعني ماشي 6 شهور او عام وتقدر تخرج يعني من بعد واحد الفتره وجيزه. سي متزكي، يعني انت غصتي في وسط هذا المجال ديال مافيا العقار وديال هاد الناس اللي كيتفلاو على عباد الله وياخذوا لهم الفلوس،
يعني شنو الرمزيه والدلاله ديال هذا العدد السنوات اللي تم نطق الحكم بهم؟ نعم، هذه دلالة عند دلالة كبيرة، هذا الردع القضائي بالتطبيق السليم للقانون في هذه العقوبة. وأنا كنعتقد بأنها قليلة في حقه، لأن قام بجريمة ضد الإنسانية. ثانيا، المشكل اللي عند الضحايا اليوم هو استرجاع. هادو راه جمعوهم حياتهم كلهم باش يشريو شقق. فين هما هاد الفلوس؟ يتداول من المتداول ان هذا الشخص هذا خطير، مجرم خطير، انه كان قال لك شرا واحد البنك فوند كوميرس ديال شي بنكه في المغرب قديمه، وقال بانه غيشري بنك على برا ملي كان هو في الاوج ديالو، وبهذه الطريقه خرج لبنما الفلوس. يعني كاين هناك خرجوا الفلوس لبنما. وما كاينش شي طريقه يعني الفلوس كتخرج، هذا الشيء كنعرفوه، ولكن ما عمرنا سمعنا شي دوله رجعت فلوس. صعيب، من الصعب لان ملي كيخرج لك كتولي لا سوفرانتي ديال دوله اخرى من سبع المستحيلات. دابا كاين هنا اشكال ديال كيفاش تخرجت بهذه السهوله. اولا هناك. ثانيا، ان ملي كنشوفوا هذا السيد هذا راه استعمل مؤسسات الاتصال المغربيه، وزاره الاتصال راه استعمل كذلك الجماعات، واستعمل في الباليساج، يعني واستعمل الصالون ماروكو ديال العقار في باريس، وحضروا له شخصيات منهم السفير. والغريب في الامر حتى الرسم العقاري اللي كان حاط فوق منه هذيك الارض اللي غيبني ماشي ديالو. ولهذا راه الحماق ملي كتجي تشوف واحد الشخص تيقوم بواحد العمليه تجاريه، اشهارات، الناس تجي كتحط من استقطب. في رمضان كان تيدير حملات ممثلين اللي كيعطيو الثقه، منهم الفد، منهم وزيد، يعني كيثيقوا فيهم المغاربه، وتم استقطابهم كمغاربه العالم، جاو حطوا رزقهم. انا كنعتقد بان الحكومه مسؤوله بتعويض المغاربه اللي ضاعوا لهم فلوسهم، وهي تكلف بهذاك الشفار ديالها اللي تحكم عليه ب 15 عام. الى جينا هذا هو القرار. الحكومه ردي الناس ديالهم، لان عندك واحد المسؤوليه تشاركيه. انت قمتي بالتسهيل ديال المسار وما راقمتيش. ما دام ان الاخفاقات كانت من عندك، فكان واجب انك تحملي مسؤوليتك وتردي للناس رزقهم، وعاد باش تقلبي انت تكتبي لبنما ولا تنزانيا، فين ما بغيتي تمشي قلبي على هذوك الفلوس. ما ناخذ الراي ديال السي حسن. السي حسن غالبا ما كنسمعوا هذه القضيه ديال خلصوا عاد سير شكي. واش الان خصنا نطبقوها على الحكومه تخلص وديك الساعه تمشي تقلب هي على الفلوس؟ شوف يعني كل شيء وارد، خاصة أن هذه المسائل ديال الاستثمار في العقار ما كتجيش هكاك، راه كتبدا من الأرض. هذيك الأرض اللي تشرات راه تحطات فوق منها إعلانات، والإعلانات ما يمكنش تحطهم إلا إذا خديتي الرخص ديال الجماعة الحضارية، وزارة الداخلية، الجماعات الترابية، وزيد الأبناك. هذيك الابناك اللي ما عطاتك فلوس بدون ما حطش حتى التامين ديالها باش غادي تقدر يعني تضمن فلوسها من بعد. ضمانات يعني عطاتك واحد المقدار ديال الفلوس ديتهم الابناك. بغينا نعرفوا هذا المدراء حتى هما ديال الابناك المصير ديالهم واش هو مرتبط بهذا السيد اللي تحكم 15 عام او لا. الناس اللي عطاو التراخيص واش هما داخلين في هذه المصيبه. مجموعه ديال الامور. يعني الدوله كيف ما قال السي متزكي، هاد الناس بحال دابا رئيس الحكومه ملي هضروا معاه السي العثماني على قبل باب دارنا، قال لهم انتم كتشريو من الحوانت. كيفاش كتشريو من الحوانت؟ علاش هذه حانوت ولا هاد الاداره اللي كانت عندك حوانت؟ هذه إدارة تحت إشرافك السي رئيس الحكومة، وأنت بصفتك رئيس السلطة التنفيذية ورئيس السلطة التنظيمية من الفوق. كيف يعقل تهضر مع المواطن بهذا الخطاب السي العثماني؟ انتم كلكم تبارك الله والصلاة عمي عليكم بهذاك الأسلوب ديال التحقير، دائما تحقير المواطن بواحد الدرجة، وكأنه واش الناس عباد الله جايبين فلوس ديالهم من الخارج.
وجايين استثمروهم في عقار عباد الله. كاين اللي عاطي 60 وكاين اللي عاطي 120 وكاين اللي عاطي كذا. هاد الفلوس هادو واش كانوا كيلقاوهم تما في الشجر عندهم في الخارج ولا؟ راه مساكن راه دوزوا عليها المصير ديال العمل ليل نهار، كل واحد ومصيبته. تجيو السيد كيدي لهم الرزق ديالهم، وعلى اساس ان الاعلانات دازت في القطب العمومي، دازت في لاير تي ام وفي الدوزام، وجبتوا السيد حتى هو براسو درتوا معاه استجواب، درتوا معاه استجواب على هذا، وشجعتوا فيها المواطنين الناس باش يشريوا هذيك الشقق. وملي وقعوا في المصياده تخليتم عنهم. دائما تتخلوا عن المواطن البسيط. علاش؟ اذا هاد الاحكام السي عبد الرحمن نرجعوا ليها. هاد الاحكام بكل صراحه كيف ما كنقولوا هي 15 عام وتكفيه يعني، ولكن هل هناك يعني بعد هذه الاحكام هل قضت المحكمه بتعويض المواطنين في شققهم؟ رغم ان المشكل الكبير اللي خصو يتحاسب عليه هذا السيد هذا اللي ينهب الفلوس ديال الناس، وهي الصوره المشبوهه في العالم الخارجي، السياحه الخارجيه عند المستثمر الاجنبي. لان هذاك الاستثمار اش درتوا لوليداتكم نتوما، اش درتوا للمواطنين ديالكم؟ بقى عاد المستثمر انكم تخاطبوا المستثمرين باش يجيو يديروا مشاريع ديالهم. مغاربه العالم هذا هو مغاربه العالم، هما هذو اللي هضرنا عليهم انهم جاو مساكن داروا الاستثمارات ديالهم والاغلب ديالهم داو لهم الديور ديالهم. هل يعقل ان كاين شي مغربي اخر غادي يجي يشري تما؟ نعم. راه بدات الازمه، راه العديد من المشاريع العقاريه ما زالت فارغه الان، لا زالت فارغه، الناس ما بغاوش يشريوا، يمشيو يديروها مآثير ديال السكن الاقتصادي، ولا يديروها شي حاجه يبداو يزوروها الناس، ولا رجعوهم باغي تبنيو 11 سيزن، باغي تبنيو 11 سجن جديد، مؤسسه سجنيه، وديروا هذوك المشاريع الاقتصاديه ديروهم سجون بلا ما تبنيو وتوفروا الفلوس ديالكم. شوف المساله مساله ديال الاخلاق. اليوم مساله اخلاق. السياسي اللي ما عندوش الاخلاق ما عنده ما يدير في شي تدبير العام. المستثمر بدون اخلاق ما خصو ما عنده ما يدير بالاستثمار. والفنان السي حسن، الفنان اللي ساهم في الاشهار، الفنان. ولكن اسمح لي انا في واحد النقطه، خليني غنفتح هذا النقاش. هو نقاش عاوز جدا، وكاين الناس يقول لك حقرتوا على الفنان مسكين مقهور، ولكن تكلمتي على الاخلاق. واش هذا الفنان هذا اللي خدا مثلا 100 مليون ولا 60 مليون ولا 50 مليون باش يدير هذا الاشهار، واش الوازع الاخلاقي الان ما كيحتمش عليه انه يرد هذه الفلوس؟ على الاقل يرجعوا لشخص او جوج او ثلاثه الاشخاص اللي خلصوا من دمهم هذه الاموال هذه 20 او 30 سنه وما يجمعوا فيها، راه هي ذاك المبلغ اللي خداه هذاك الفنان. خويا العزيز سي عبد الرحمن، كنت طالبت من هذا الفنان يجيو يطلبوا غير اعتذار ويساندوا، صحيح، ويساندوا يوقفوا ما ولا شيء، سيلونس غاديو. راه خطير هذا الشيء اللي قاموا به، راه ما كاين لا فيلم ولا شي حاجه. ضمير الامه هو الفنان، والقيم هي السند ديالو، راه ما كاين والو. انا كنت طالبت باش يجيو امواه في المحكمه يساندوهم ويطلبوا منهم السماحه او يقدموا شكايه كون كان عندهم وكانوا فنانه، راه الصوره ديالهم تلتخات بانهم كانوا على حسن نيه ويديروا شكايه. ما كاين والو. شوف انا غادي نمشي معاك في هذه القضيه ديال حسن النيه. هاد الفنانه انا بغض النظر على الظروف والملابسات ديال القضيه، انا الا كان هاد الناس في خبارهم بان هذا المشروع ما غاديش يكمل، انا معاك دخلوهم في قفص الاتهام. ولكن كواحد الانسان خدام بحال دوك البنايه اللي جاو بناو بعض الشقق ما في خبارهمش بان داك الشيء ما غاديش يكمل. هذا الفنان جا دار الاشهار ديالو، جا دار واحد الدور ديالو ومشى بحالو. ولكن انا هنا كنفتح قوس كنقول بما ان الازمه بانت وبنات الظروف ديالها، والسيد في المحكمه والسيد غادي يتحاكم وانه ما لباش الطلب ديال الناس، كان على الفنان عاديه مساله انه يخرج ويعتذر يقول لهم داك الشيء اللي درت ديال الاشهار انا غير ما قابلوش، ولكن انا ما كنقولش يرجع فلوسه لان العمل دار. سمعتي انه غادي يعتذر يقول لهم سمحوا لي انا كفنان انا خدمت غير الدور ديالي الاشهاري ولا علاقه لي بالمصيبه.
هذا هو الدور اللي غيكون. مع العلم خصنا ثاني نراعيو واحد الظرف ديال الفنان. شوف والله العلي العظيم كنعرف فنانه اللي كيتسالهم 97 ولا 100 كاس ديال القهوه كيتسالهم. لا انا قلت لك بان الموضوع شائك. مازال باقي مازال مساكن كيتسنى شي دور ديال شي فيلم باش يعوض ديك القهوه. نعم، اذا نمروا للنقطه الاخيره في هذه حلقه اليوم. سي متزكي، كاين هناك لجنه امنيه تتوجه الى اكادير حسب المعلومات المتداوله على مواقع التواصل الاجتماعي. اكادير اللي كنعرفوا بانها معقل ديال المشاكل القضائيه وملفات كثيره اللي يكثر حولها اللغط، ولعل ابرزها الموضوع المتعلق بالمراه الحديديه. كنا تناولنا هذا الموضوع في حلقه سابقه واستضفنا بنت المراه الحديديه السيده ليلى اللي هي من المقيمين بكندا. يعني واش كاين شي امل من حلول هذه اللجنه هذه في اكادير؟ اولا ان صراحه الملف ديال المراه الحديديه اللي ناضلنا من اجل هذيك السيده، محكمه النقد انتصرت للتطبيق السليم للقانون وهرست هذاك الحكم ديال 10 سنين في حق هذيك السيده، وغادي تعاود، ولكن في الرباط غادي تعاود المحاكمه حول قضاة جدد ومحكمه جديده. نعم، قضاة جدد ومحكمه جديده، هيئه جديده وكذلك. وهذا يعني هذه تمره يعني اللي كيتهرس حول الشكليات وحول المواجهه وحول. ثانيا اكادير فيها ما فيها من العبث، لان هناك اخطبوط وهذا الشيء راه واضح. والحمد لله ان هذه المراه الحديديه صراحه الله يرضي على اولادها، يعني قاموا بالشكايات وبالادله والحجج، وخرج هذه القضيه ديال المراه الحديديه هي اللي خلات الاجهزه الامنيه على مستوى كذلك الديوان الملكي لقاو بان هذه الشجره اللي كانت مغطيه على الغابه. ولهذا فنحن ننتظر من الاستاذ بغيسي ومن باش يشوفوا كل الشكايات والتطاول اللي كيطرا تما، وصراحه واحد الفوضى عارمه والاسترجاع ثقه المواطن. احنا كنشوفوا اليوم بان المؤسسه الامنيه غاديه نعم في واحد، والقضاء حتى هو راه منين وصلت محكمه النقد وشاف بان هذيك السيده. الغريب في الامر ان هذه لماذا اولا ما ليست امراه تنتمي لاي حزب ولا اي جمعيه، ما لقيناش هذوك الجمعيات جاو ساندوها. هذه نقطه، لانها مواطنه عاديه. هذه المراه الحديديه ضربات 100 ما يفوق 100 يوم على الاضراب. كاين شي امراه ما كتحسش براسها مظلومه وكتدخل في واحد الاضراب بحال هذا بردارنا اللي هو منفوخ بالماكله في السجن. السيده دارت 100 يوم ديال الاضراب عن الطاعه. داكوغ. دوزيامون حتى التهم ديال الاختلاس هي ليست مسيره بعد السن. يعني هذاك الملف كله من النهار الاول وحنا عارفين بان فيه ضغوط، لان هذا للاسف يسيء للمؤسسه ديال رئاسه الحكومه، لانه شريك ديال رئيس الحكومه. هذا هو الخطير اللي وراء هذا. والسيده المراه الحديديه كما كنقول بان كانوا شكايات ديال الشركاء ديالو، هنا غادي يكتشفوا الاجهزه الامنيه بان هناك اشخاص كيقومون بتبييض مشاكلهم باحكام تيرمي، تيدعي واحد الشخص ويلفق ليه هذا هو اللي دا الفلوس خذ 10 سنين، بينما ان المشاكل الدعوه ديال الاختلاس وبين الشركاء دا لهم الرزاق، لقاو شركات وهميه، وهذا الشيء منين ناضت هذه السيده هي اللي دفعوها للسجن. وهذا الشيء كيطرا حتى التهرب الضريبي. تلقاو بان واحد تيدير بانه مدان في المغرب، هذا الشيء كاين، لا كان عليه ضرائب وكيمشي للمحكمه وكيحط بانه كياخذ حكم بانه مدان ما يقدرش يخلص وكيطيح. يعني راه عندنا مشاكل ديال الجرائم الماليه. علاش هذه البلاد ما غاداش تنوض؟ لان كاين هذا مسامر الميضه. واليوم الحمد لله الثقافه ديال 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 اليقظه الامنيه في اعلى مستوى، خصوصا الجرائم الماليه والاقتصاديه واخذه الطريق ديالها، ونتمنى خير. كاين في هذا الباب هذا الزميل السي علي العلوي كان جاه من مصدر خاص ديالو بالمغرب، واحد
المعلومه كتقول بانه بناء على واحد المستندات اللي هو كنشرها وثائق. هذيك الوثائق استعملتها اداره الضرائب وضربات هذا السيد بيشاب مبلغ ما عرفتش واش 3 المليار او شي مبلغ مشابه وخلصوا. بمعنى ان هذا الحديث ديالنا وهذه البرامج اللي كتدار والكلام راه كاينين الناس خيرين، كاينين الناس اللي باغيين الخير لهذه البلاد وباغي العدل يسود في البلاد وباغي البلاد تزيد للقدام وحريصين على ان القانون يطبق على الجميع. وانا يعني امل ان هذه اللجنه هذه ان شاء الله اللي اكادير توفق في العمل ديالها من اجل اعاده الامور الى نصابها. احنا في وقت من الاوقات كنا كنسمعوا مثلا صاحب شركه ديال العقار كبيره اللي هو الضحى، يعني في وقت من الاوقات كان يستقوي على المنافسين ديالو. انا كنت شاهد عيان، كنت مع ناس كيمثلوا مجموعه الجامعي في مدينه طنجه، وكان هناك لقاء وكاين واحد النوع ديال الطغيان في التعامل على الاخر، لانني مشارك مع العائله الملكيه. مره تيقول لهم مشارك مع الملك، مره مشارك مع الامير مولاي رشيد، واضطر وزير الداخليه انذاك انه يوجه ليه دعوه ويجيبوا لوزاره الداخليه ويوجه ليه توبيخ في هذا الاتجاه. يعني كانوا ناس يستقوون بالقرب من الملك او باحد الامراء او الاميرات من اجل الطغيان على المواطنين. الان اكادير هي معقل السيد عزيز اخنوش. انت قلتي سي متزكي بان السي بيشا عنده واحد النوع من الشراكه الماليه مع السيد عزيز اخنوش. واش هذا الفساد المتوغل في اكادير، نحن غير كنقولوا اكادير لان غيمشيو يشوفوا المنطقه باكملها اكادير والنواحي، واش هذا التوغل ديال هذا الفساد والاستقواء ما كيلقاش مصدر ديالو او ما مستعملش واحد لاباي وكيجر من عند عزيز اخنوش بصفته رئيس ديال الحكومه، بصفته الرجل الغني في المغرب، بهذه الصفات المختلفه اللي عنده، ان اي واحد باغي يطغى في اكادير كيمشي كيتشارك معاه او كيدير معاه شي بيعه وشريه او كيتصور معاه او كيتصاحب معاه وكيبدا يمارس الظلم والطغيان على المواطنين. اذا من جهتي انا اتمنى كل التوفيق لهذه اللجنه الامنيه. مازال ما سمعناهاش يعني من شي مصدر رسمي، هذا الكلام انا سمعته من عند السي رضا الطاوجني. نتمنى على الله ان تكون فعلا لجنه حقيقيه وان التنقل ديالها يكون حقيقي وتجيب نتائج اللي هي حسنه. سي حسن، هو بكل يعني مصداقيه هو ان مثل هذه اللجنه هذه راه ماشي اول مره تخرج اللجنه باسماء وازنه داخل الاداره العامه للامن الوطني وتقوم بزيارات لمكاتبها الجهويه كيف ما كنقولوا. هي حمله، هذه المساله هذه نعتبرها في اطار حمله تطهيريه من داخل مدينه اكادير او من الاقليم كامل ككل، لان الزيارات كما قلتي السي عبد الرحمن انها ستزور يعني مدن اخرى داخل الاقليم. فهاد اللجنه هذه ما غاديش تكتفي غير على هذه المساله اللي هضرتوا فيها بطبيعه الحال، ماشي بيشا وماشي غير هاد الناس، لان حتى من ضمن ما وصلنا ان ستكون زياره للدوائر الامنيه بالخصوص، ستكون كلجنه ديال التطهير، ولكن في نفس الوقت لجنه نقولوا كتفتيشيه من غادا تزور الدوائر الامنيه، تشوف داكشي واش غادي بقانون، فين مواطن الخلل، اين ما يقوله المواطن، لان هذه اللجنه ما جاتش وخرجت هكاك، لان راه تتابع هي الاخبار ديال اكادير طبعا وجميع المدن الاخرى تتابعها عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي من خلال 29 فرقه اللي عندها في المغرب، تتابع ذلك عن كتاب. خاصة كاين الناس اللي تكلموا على مفتشين شرطة، على ضباط شرطة، على مسؤولين ديال الدوائر الأمنية. خصها توقف على هذه المسائل بحذافيرها وتشوف مواقع الخلل وتشوف أين الخلل لتصلح وتعدل وتقوم بواجبها كما هو مناط الآن في هذا الإصلاح الذي عرفته الإدارة العامة للأمن الوطني. كذلك هذه اللجنة ستقف عن
ابواب المخدرات، كذلك الازقه والشوارع اللي مشبوهه، الدوائر اللي جيت مرفقه بالمسائل ديال السياحه خاصه على شواطئ البحر خاصه كذا. وهنا غادي داك التنسيق ديالها وهذاك الزياره ديالها غادي يبان لها الخلل لا من طرف الدوائر او من المواطن اللي هو سواء كان يتاجر في المخدرات او من الناس ديال اللصوص او الجرائم ديال كيف ما كنقولوا دوك الناس اللي كيلتقيو بالمره وكيسرقوا لهم الحوايج ديالهم الى اخره. المهم مجموعه ديال الامور ستتكلف بها في اختصاصاتها هذه اللجنه، وكيف ما قلت السي عبد الرحمن نتمنى لهم التوفيق في هذه المسائل، ونحن مع كل من يسعى الى الاصلاح والحد من الجريمه. نعم، اذا شكرا سي حسن. سي متزكي كلمه اخيره. نتمناو، لان هذه اللجنه هذه اولا كاين هناك لجان تفتيش اللي كتنزل، وكاين لجان اللي كيكونوا عندها معطيات او شكايات وعندها معلومات وكتنزل للارضيه، وهنا كتكون نتائج. يعني الاختلال كيكون عندها عليه معطيات او شبهات معطيات، وهنا كتيسر الامور للسير العرقله. ليست زياره من اجل الزياره، ولكن زياره من اجل يعني هناك معطيات فين وصلوا، علاش باركين، علاش هذا الشيء ما كيتحركش، علاش الشكايات هذه الشكايه كتمشي 300 في الساعه، علاش هذه الشكايه ما كتحركش. فهمت؟ هناك يعني هادو هما المعطيات اللي كتنزل بهم الاداره العامه للامن الوطني، ونتمناو خيرا ان شاء الله. ان شاء الله. اذا سي حسن. شكرا لك سيدي عبد الرحمن، ولو ربما ما تكلمناش على القجاع وهذوك الجوج ديال سميتو، ما كاين مشكل، هذوك ما حد باقي الامور معطله نديروها في الحلقه القادمه باذن الله. لا، دخلناهم في اطار ذاك الحلقه اللي كتسبب في خلق ذاك انعدام الثقه، لانه ماشي مشكل. غير واخا راه موضوع في حد ذاته بوحدو، هذاك راه موضوع في خايب بزاف، لان خاصه ان القجاع هو مدير ديال وزير ديال الميزانيه الفرعيه ديال في وزاره الماليه، وكذلك انه رئيس الجامعه. يعني كاين ما يتقال في هذا الامر هذا كثير بزاف. ان شاء الله. شكرا لك سيدي عبد الرحمن على تطرق لموضوع الحدث ديال هذا الاسبوع، وكذلك تواصلكم القوي والنقاش العمومي داخل الصحافه الالكترونيه تستحقون عليه التشريف وكذلك الاحترام والتقدير سي عبد الرحمن. شكرا لسي محمد متزكي صديقي العزيز المناضل، ولمتتبعينك الكرام الذين ابدعوا في تعليقاتهم والتي كانت تقريبا تتشابه مع رايي ديالنا. الحمد لله. شكرا، وبالخصوص للمتابعين ديالنا على اليوتيوب، لان صفحه الفيسبوك تنظن من جثم عليها ليست لديه الرغبه باش انه يطلق منها. للاسف الشديد انا صاحب الصفحه ما كيطلعوش لي لي نوتيفيكاسيون اللي كيدار، ماشي مشكل مع الدم، ولكن الحمد لله. يعني الفيديو الاخير اللي درت انا والسي متزكي قارب 35,000 مشاهده. 39. اذا ان شاء الله غادي نمشيو في هذا الاتجاه هذا ديال التواصل مع المتابعين ديالنا على اليوتيوب. شكرا سيدي محمد متزكي، شكرا سيدي حسن ابو عقيل، ولنا لقاء ان شاء الله في الاسبوع المقبل. اذا متابعينا الاعزاء، الى هنا ناتي الى نهايه هذه الحلقه. دمتم في رعايه الله والى اللقاء. شكرا.